السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، ومرحبا بكم في قناة عالم مطبخك سيدتي. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكيكه ديال ديال العصير الحامض اللي كتجي على هذا الشكل، كتجي هشيشه ورطبه. نتوما كتجي هائله، اللي كنرافقوها بالسيرو ديال عصير الحامض اللي كنديروه وكنسقيوها بها من الفوق. كتجي هائله وواحد الريحه طالعه منها ما نقولكمش. ندوزو المقادير. عندنا كاس ديال الحليب، عندنا كاس زيت المائده، عندنا 4 البيضات بحراره المطبخ، عندنا ليمونه ديال الحامض المبشور ديالها، ليمونه كامله والعصير ديالها، يعني 4 كاس كتعطينا. وعندنا كاس ديال سكر حبيبات وكيبقى حسب الذوق، وعندنا 2 خمارات من فئه 7 غرام يعني 14 غرام خميرات الحلويات، وعندنا قبصه الملح، وعندنا 3 ديال المعالق ديال الماء، وعندنا الدقيق حسب الخليط، وعندنا كاضافه واحد نص معلقه ديال الخرقوم اللي بغات ديرها كيجي في الكيك بنين كيعطي اللون. نبداو على بركه الله. كناخذوا اناء، بسم الله بسم الله، كنديروا البيض ديالنا، كنضيفوا السكر حسب الذوق، يعني انا ما غاش نكثر السكر، ما غنديرش كاس كامل. كندير 3 المعالق ديال الماء، 3 ديال المعالق ديال الماء، وكنخلط هذا الخليط بالضراب الكهربائي حتى كيبيض ليا اللون ديال الخليط وكيتضاعف، ونرجع لكم ان شاء الله. ودابا البنات من بعد ما طربت الخليط ديالي على هذا الشكل، كيجي على هذا الشكل هذا، كنضيف الزيت ديالي، نخلط هذا الخليط، كنضيفو كأس ديال الحليب، كنضيفو قبيصه ديال الملح، ودابا غنبقاو نضيفو في الدقيق. غنضيف الكأس الاول ديال الدقيق، ندير الكأس الثاني. الدقيق طبعا غنغربلاه من قبل، وغادي نخلط هذا الخليط مزيان. هادوك 3 ديال المعالق ديال الماء كيعطيو للكيك واحد كيخليوه طري ورطب. هانتوما كتشوفوا كي طالع. غنزيد الكأس الثاني، باقي غنزيد الدقيق. تقريبا غتاخذ ليا 3 ديال الكيسان ديال الدقيق. غنزيد النصف ونخلي النصف، وغندير طبعا الخميره ديال الحلويات. غنطرب هذا الخليط مزيان. دابا البنات من بعد ما طربت الخليط ديالي على هذا الشكل، خدات ليا 3 ديال الكؤوس ديال الدقيق، كنضيف لها واحد نص معلقه لا راس معلقه ديال الخرقوم. كنخلط هذا الخليط مزيان، كيعطيها واحد اللون مزيان.
ما كيديرش الريحه، ما كتبقاش فيه داك الريحه ديال الخرقوم، ما تخافوش منه. كيعطيها لون زوين نتوما على هذا الشكل البنات. دابا كنضيفوا داك مبشور الحامض، وكنضيفوا داك الحامضه اللي عصرناها كنضيفوها، وكنخلطوا الخليط ديالنا. غنستمر ونرجع لكم. دابا البنات بعد ما طربنا الخليط ديالنا على هذا الشكل، نتوما كتشوفوا الكيكه ديالنا كي كتجي، الخليط ديالنا كي كيجي. دابا كناخذوا الاناء اللي غنديروا فيه المول اللي غنديروا فيه، كنكونوا داهنينو بالزبده ودايرين عليه الدقيق، كنكونوا شاعلين الفران من قبل. كناخذوا الخليط ديالنا كنديروه في المول ديالنا على هذا الشكل. صافي البنات، بعد ما درنا الكيك ديالنا في المول، انا كناخذوا واحد المعلقه كنديروا واحد الخط في الوسط، كندوروه على هذا الشكل باش تشقق لينا من الوسط هذا الشكل. هو راه ما كيبانش، ولكن كنحاولوا باش ملي تدخل الفران كيكون سخون كتشق لينا من داك الوسط، كتعطينا داك الشقه. دابا غنديروه في الفران على درجه 180، اولا اللي ما عندهاش الدرجات كديروا معتدل الحراره حتى كيطيب ويتحمر، ونرجع لكم ان شاء الله. دابا البنات بعد ما طابت ليا الكيكه ديالي على هذا الشكل، ها نتوما كتشوفوا هذاك الشقوق اللي بغيت. دابا غنخليها في الفران سخون، وغندوزو باش ندير واحد السيرو اللي كنسقيوها به. بالنسبه للسيرو البنات كناخذوا 2 معالق ديال السكر الناعم، وعندنا الحامض الليمونه الحامض معصره، كنضيفو وكنبداو نخلطو بهذا الشكل. تقريبا 2 معالق ديال عصير الحامض بهذا الشكل كيجي. صافي كنخليوه جنب حتى كنخرجوا الكيكه ديالنا من الفرن حتى كتبرد لينا واحد شويه، وندوزو باش نزينوه. البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا، هانتوما كتشوفوا كي كيجي. وكناخذوا داك السيرو اللي درنا حنا، حيت ما غنديروش اللي كيبغي الحلاوه كديروه من الفوق. ندير لكم في الجهه، كتبقاو تسقيوها من الفوق على هذا الشكل. على هذا الشكل البنات كتسقيو الكيكه ديالكم بداك السيرو كامله، وكتقدموها وبصحه وبالراحه. هانتوما كتشوفوا كي كتجي واحد الريحه طالعه منها ما شاء الله. وهشيشه باقا سخونه هانتوما البنات، واحد اللون عاطيه صفر. هي باقا سخونه هانتوما البنات كي كتجي، كتجي رائعه هشيشه رطبه. نتمنى واحد الريحه طالعه منها ما نقولكمش. نتمنى هاد الكيكه تنال اعجابكم وتجربوها، وشكرا لكم بزاف كاع الناس اللي كتشترك في القناه ديالي، كنشكرها وكنتمنى تزيدوا تدعموني وتشتركوا في القناه ديالي. واللي اول مره كيزور القناه ديالي ما ينساش يضغط على الزر الاحمر ويضغط على الجرس باش يوصلوا الجديد ان شاء الله. وشكرا لكم، والى اللقاء الى وصفه قادمه ان شاء الله. دمتم في رعايه الله، والسلام عليكم.